يلا ما رجع الوقت ده مشكلته شنو كمان ده طول ما يشتغل ساكر ولا شنو يوم 45 تاني يمشي هناك لا يجي جنب بيتنا ما زال ذا بيجي في بلده منه حقايق شنو هذا؟ تمام؟ الحمد لله مالك انت ذاتك؟ شنو؟ مالك انا ما داير مويه. مويه؟ هاي ما داير مويه انا مالك كيف؟ ترى مويه لا مويه ده بتاعك ما بتاعك شنو؟ داير مويه يا زول. يا شاب ها؟ عامل حساب ماله؟ انا سي يا زول داير مويه انا. غير مويه ما بدك مويه ها؟ ما بدك مويه يا زول. ما بدك مويه هاي ها؟ لا تقول شنو انت ما بدك مويه ليش انا؟ ما بدك مويه يا زول انت مجنون ولا شنو؟ من كمان؟ ترى لك المويه بس. ما يا شباب لا لا فيكم ما تشغلوا والله بدك كده صراحه. انت منو زي ده؟ والله وانت كان حرام. كلامك ده عامل جبال لا لا سوى انت. كان عامل جبال هذا شكلك ما تعرف هذا. ليش انت؟ ها؟ ولا انت ما بتعرفني؟ ليش انت؟ والله سكني صوتك. سكينك ده تعال عامله ها؟ شكلك ما بتعرفني يا زول. ليش انت؟ اوي وشاب وسام مسابقة يا زول. ها؟ قلت الحرام. انت ما بتعرفني. لا ما بتعرفنا ولا انت تقابلنا. صبر مو انا ما بتشرب هذا المويه ده هذا زيته بليدي ها؟ والله ما تعرفني. انت زي ما بتعرفني بليدي ما صرت بليدي